أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون دين شمس الهداية أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون بسم أهل عشق رقصة أصدقائي مسجدون نشد قلبك شد لسنا أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون نشد قلبك شد لسنا أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون محفل جذب و جنون و ذوق و شوق و معون محفل جذب و جنون و ذوق و شوق و معون پیر منعی سے مرحبا أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون پیر منعی سے مرحبا پیر منعی سے مرحبا أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون محفل جذب و جنون ذوق و شوق و معون محفل جذب و جنون ذوق و شوق و معون پیر منعی سے مرحبا پیر منعی سے مرحبا أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون بسم أهل عشق رقصة أصدقائي مسجدون نشد قلبك شد لسنا أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون یہ مجدد جانشین شیخ سرہندی توئی یہ مجدد جانشین شیخ سرہندی توئی نقش بندی فروزہ أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون نقش بندی فروزہ أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون نقش بندی فروزہ أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون بعد سنة میشود العمل تو پربهار بعد سنة میشود العمل تو پربهار زندگی القیوم دورہ أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون زندگی القیوم دورہ أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون بسم أهل عشق رقصة أصدقائي مسجدون نشد قلبك شد لسنا أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون نشد قلبك شد لسنا أصدقائي مسجدون أصدقائي مسجدون جسم و جگر جان